مبدئيا رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم الصحة والعافية، وصحنين بنافع. اوب اوب اوب، ايش رايك؟ ايش رايك بالأخضر الابيض؟ ايش رايك؟ انت صارت توجعني. شو بدها؟ شلون طيبة؟ مي لذيذة، مي مي منبع الحياة. بتعرف ليش؟ لو تخبط فيها جارتنا. مين؟ هي الجارة عصابة قاعدة برا. اعطيني مقص بدي اقص معدتي. لا طيب، الله لا يوفقك. ما ما رجعت المي، رجعت تموت ورجعت. نفسي الله لا يوفقك. مبدئيا فيديو اليوم عن حجابي سر جلب اموالي. لك اغلب المشهورات بيشلح الحجاب مشان التحرر والحرية والمصاري شوي، مشان المصاري شوي. حرية شخصية. حرية شخصية بالقهوة بتاعك، سكر بدون سكر. هلا واحدة مثل اميره الناصر يمكن الشغلة الوحيدة اللي عملتها انه خلعت الحجاب. شيء مرة حلو. هلا هي اخلاق وحده لابسه الحجاب؟ صراحة هي لا خلقه ولا اخلاق. يا زلمة ولا خشمه تفكر صوامع حنطة، يخرب بيتك على هالخشم طالع شبيه يا زلمة النوباني. والله خشمه اصغر هو شوي نوعا ما لو ببين. والله غير بكره بجهنم الملائكة تستلذ بحرقك. هلا انت الوحيدة راح يكون لابنك اكثر من اسم، واولهم ابن الشر. طاهر القلب نقي. يحب الناس تهتم بنفسها، بأناقتها، بجمالها، مو الناس اللي كذا جدتي. هلا انت خلعتي الحجاب، هذا الموضوع برجع لاهلك وتربيتك ودينك، ما انا بشك انه ما فيك دين. تستهزئ بديني يا بنت المرة الوسخة، المرة المعفنه. المعفنه. شو محمد بطلع مني محمد رمضان لو شفت number 1 و number 1 number 1 وانتم عارفين. طيب يا اخو عندي الناس اللي كذا جدتي. هلا اكيد وحده مثلك ممثلة اباحي ما راح يجيبها الحجاب والدين الاسلامي، ونحن ما بنستنى وحده مثلك وسخة تخيب ديننا وحجابنا وعاداتنا وتقاليدنا. ولا طلعوا لها هيك كسم طلع مثل بطبوف. بشك عندها مشكلة بالدوزان. والله خير، الدنيا حلوة الواحد بيعيشها. انا قاعد كل نهار رابطه حجابي، امسكوني لا اطيح يا قدرة الله. خير، لا والله صدق، يعني ربي غفور رحيم. مع انت عم تحكي على الاناقة والجمال وتفكري الاناقة اسم شاب مصري. انت عندك الاناقة والجمال مفقودات مثل الشرف. انت ما عندك اناقة يعني، والشرف عندك يا بخشيش. ايه بتبخشي يعني، حمي شوف شوف كريمة، كل كريمة بالشرف، يعني الشرف عندها شيء مثل الديناصورات مقرود، عرفت؟ شوف الجوزه، شوف الجوزه خويي، ما بخفيك، شوف الجوزه. شفته انا، شفته بعيني هي، لا هي مشان ما اكذب يعني، ما بفوت من الباب، ما بفوت. سألني ليش؟ سألني ليش؟ ليش؟ في شيء براسه هيك، عواميد براسه بدقن بالباب، ما يعني بده يطامن يفوت، عرفت؟ حجابي. شيلك عن كل شيء وعن الحجاب وعن كل شيء، بس ليه عم تخر مثل الحردون يعني؟ ليه عم تخر؟ ملاحظ على شغله؟ امسكوا. عامله هي عشان هي بتستهزئ بالدين الاسلامي والحجاب، بس مشغله صوت قران بصوت واطي، مشغله قران بصوت واطي خويي. ذكية ذكية، ما انا قليل الشرف. ايش فكرة حالها سيرين عبد النور والحجاب بجحها يعني. ايه عن جد لو انت شايفه منظرك طالع مثل فرعون مسلسل الرسالة، شايف هذا الشيء غلط، عم تشهري للناس وتدعمي هذا الشيء الغلط وهذا الفكر الغلط، فهي جريمة بحد ذاتها، فهي جريمة بحد ذاتها. شايفني رقاصه؟ شايفني هزازه يعني؟ ربي غفور رحيم. مع نحن هذا الفهمان بدون الاسلام، خلص الله غفور رحيم، ما بنتبع الصلاة والصيام ودين الاسلام، لا بس الله غفور رحيم، نعمل بس الله غفور رحيم. انت سبب وجودك معنا لانه هذيك الايام كانت البواكيه مسكره. شو اخوي بجوز ما تفهم بواكيه، حظيرة الاغنام كانت مسكره هذيك الاول، لهيك انت سبب وجودك معي معي. لا يلا هوب معي معي معي. الله لا يوفقك، روحت صيامنا، الله ينتقم منك، الله ينتقم منك شر اعمالك. هو بيكون انتهى الفيديو. جابوا الفيديو. حطوا like، اشتركوا بالقناة، استنونا في الدي جي، والسلام عليكم.